كيكة شوكولاتة يا جماعة لكل عشاق الشوكولاتة. الكيكة دي طرية جدا، والصوص بتاعها حلو قوي ومظبوط جدا. والكيكة ديت اقتصادية زي ما بيقولوا، موجودة في كل بيت. هنسمي بالله ونصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، ونبدأ الفيديو بتاعنا النهاردة. الفيديو بتاعنا النهاردة عبارة عن إيه؟ عبارة عن كيكة بالشوكولاتة أو بصوص الشوكولاتة. المهم ان هي المقادير بتاعتها سهلة جدا وبسيطة وموجودة في كل بيت يا جماعة. طبعا احنا حابين ان احنا نقتصد او نعمل وصفات برضو بسيطة، وما تبقاش غالية قوي، وفي نفس الوقت ان احنا برضو يعني نعمل الحاجات علشان خاطر الاولاد ولادنا. خلاص. المقادير بتاعتنا عبارة عن ايه؟ هي كوبايتين دقيق، المفروض ان هي كوبايتين دقيق. طبعا الكوباية التانية انا هشيل ربع من كوباية الدقيق وهحط منها كاكاو، يعني هيبقوا كوبايتين مليانين. حابة انت بقى تعملي كوباية ونص دقيق والنص التاني كاكاو، حابة. انا عملتها كوبايتين الا ربع، وخليت كده الربع التانية فاضي، هكمله بالكاكاو. دي اول خطوة عندنا. فخلي بالك من المقادير قوي يا حبيبتي، لان هي المقادير هي اساس نجاح اي كيك. طبعا زي ما انا قلت، كده كده كملت الكوبايتين بالربع الكاكاو. خلاص. هحطهم في المنخل. ما تاخدوش بالكم يا جماعة من المنخل بتاعي. انا جيت والله العظيم شاريه جديد، انا جيت امسكه عشان طبعا هو بلاستيك رقيق جدا، اتكسر في ايدي. فانا طبعا بحاول اداريه بايدي كده، بس على مين هو كده كده بان يعني وانتوا شايفين. طبعا احنا اول خطوة بنعملها ان احنا بننخل الدقيق كويس جدا علشان نطلع الرطوبة اللي في قلب الدقيق. وطبعا زي ما انتوا شايفين الدقيق والكاكاو في كتل كده. طبعا احنا مش عايزين الكتل دي، لان دي هتبوظ الكيكة معانا. فانت بتنخلي الدقيق بتاعك والكاكاو، حطوهم على بعض، تحطي ده لوحده وده لوحده، مش مشكلة. بس المهم ان انت تنخليه علشان الحاجات اللي طالعة منه ديت او التكتلات او الكلاكيع ديت، دي اللي هتبوظ الكيكة بتاعتنا. وفي نفس الوقت تنخليه عشان الرطوبة اللي في الدقيق تطلع. هنحتاج بقى باكوين فانيليا، واحد هحطه كده على الدقيق، والتاني مش هتفرق يا جماعة، تحطيه على الدقيق تحطيه في الخلطة اللي بعد كده، مش هتفرق. احنا كده بنعمل المواد الجافة الأول. هي عبارة عن الباكو فانيليا وباكو كيك شيف أو بيكنج باودر. الباكو هحطه كله، مش هحطه نص ولا حاجة، هحطه كله علشان تبقى خفيفة معايا وهش. طبعا ركناه على جنب، وجبت طبق تاني كوباية الا ربع زيت. انا طبعا الربع الباقي انا هحتاج كوباية كاملة، الوصفة دي هعوز كوباية كاملة، بس انا هستخدم في الاول في العجينة كوباية الا ربع. الربع كوباية التاني انا هخليه. خلاص. يبقى كوباية الا ربع زيت، كوباية حليب، وبيضتين بس، مش هعوز اكتر من بيضتين. طبعا البيض غالي، البيضة الوقت ب4 جنيه، فاحنا مش هنكلف اكتر من كده، هما بيضتين بس. وكوباية الا ربع سكر. خلاص. يبقى كوباية الا ربع زيت، كوباية الا ربع سكر، كوباية حليب، وبيضتين. هقلبهم كويس جدا جدا جدا. او ممكن انت بقى لو عندك مضرب اللي هو مضرب البيض، اعمليها بيه. حابة تعملوهم في الخلاط، اعملوهم في الخلاط. انا عملتهم في الخلاط يا جماعة. هنزل بقى بالمكونات بتاعتنا كده واحدة واحدة، وهقلب فيها بأي حاجة. هي مش بتحتاج يعني مش بتحتاج تقليب او بتحتاج مجهود او بتحتاج وقت. هي مجرد ما تدوبيها كده وما تقلبيش فيها كتير، التقليب يبقى في اتجاه واحد. ليه في اتجاه واحد؟ لان احنا لما ضربنا الخليط السائل الاول في الخلاط او بالمضرب دخل فيه هوا كتير، فاحنا مش عايزين يعني عمل فقاقيع اهو. الفقاقيع دي مش عايزينها تطلع من قلب الكيكة، لان هي ديت اللي هتخلي الكيكة بتاعتنا اسفنجية، والكيكة بتاعتنا هتبقى خفيفة وهشة معانا. فهتقلبي كده، تفضلي تقلبي في اتجاه واحد. الخلطة دي يا جماعة بتتحط في صينية مقاس 24، الصينية بتاعتي مقاس 24. خلاص. بدهنها الأول بالزيت، وترجعي تاني برش الدقيق تبدري الصينية كلها. دي علشان تعمل طبقة حماية كويسة للكيكة، أو الكيكة ما تتحرقش معاكي، أو الأرضية بتاعتها ما تبقاش محروق. هصب الخليط في نص الصينية علشان ما بتنزلي في النص بتوزع في الأحرف، بتبقى كلها سوا بعضها. خدي بالك من الخطوات بتاعة الكيكة، لأن هي الكيكة سهلة جدا، مفيش أسهل منها. وفي نفس الوقت المقادير بتاعة الكيكة لو ما كانتش مظبوطة الكيكة ما بتظبطش. خلاص. على قد ما هي مقاديرها سهلة وطريقتها سهلة، لكن هي ممكن
برضو انا اول ما اشتغلت كده يا جماعه في الكيكه شغلت الفرن. اهم حاجه بقى، لان الكيكه ممكن لو انت مشغلتش الفرن الكيكه تطلع معاكي طريه ومش مستويه. فالفرن اول حاجه بتعمليها قبل ما بدأتي في الكيكه خالص، شغلت الفرن، على يعني ولعت الفرن. خلاص. هنا بقى دخلت الكيكه الفرن، وهشتغل في الصوص بتاع الشوكولاته. الصوص ده يا جماعه انا مسمياه صوص النص كوبايه. صوص النص كوبايه عباره عن ايه؟ صوص النص كوبايه: نص كوبايه سكر، نص كوبايه زيت، نص كوبايه حليب، نص كوبايه كاكاو. هو ده اسمه صوص النص كوبايه، انا بسميه كده. بس الزيت بقى، فاكرين الربع كوبايه اللي انا قلت لكم احط كوبايه الا ربع على الكيكه؟ الربع الباقي بقى زودت شويه كده عن الربع في الصوص بتاع الشوكولاته، الصوص بتاعها. خلاص. وتنزلي بقى تقلبي كده تقليب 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 بالمعلقه لحد او بالمضرب لحد ما يربط معاكي. الاسرع من ده كله حطيه في الخلاط. يعني انت لو حطيتيه في الخلاط زي ما انا عملت، مش هياخد معاكي حوالي 3 4 دقايق، هيجمد معاكي وهيلف، وهيبقى القوام بتاعه كريمي زي ما انا عاملاه كده يا جماعه. المهم هو زي ما انا قلت لكم ده صوص النص كوبايه. نص كوبايه تاني نص كوبايه حليب، نص كوبايه لبن. الحليب هو اللبن يا جماعه، معلش اتلخبطت. نص كوبايه حليب، نص كوبايه سكر، نص كوبايه زيت، نص كوبايه كاكاو. حطيته في التلاجة يا جماعه يمسك شويه. هنا بقى كانت الكيكه بتاعتنا انتفخت، هنحطها في الفرن الوسطاني، على الرف الوسطاني، على الشبكه، من حوالي من تلت ساعه لنص ساعه. ما بتفتحيش عليها الفرن نهائي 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 لحد ما تشم الريحة بتاعتها. مجرد ما تشم ريحة الكيكة بتروح تفتح عليها الفرن، خلاص لقيتها استوت. يعني بتعملها اختبار. انا ما عملتش اختبار ولا حاجة يا جماعة، لان انا عارفة الكيكة بتاعتي هتستوي يعني هتاخد وقت قد ايه. فانا طفيت عليها الفرن وسبتها في الفرن 5 دقايق والفرن مطفي عشان ما تهبطش معاكي. هي ان شاء الله مش هتهبط ولا حاجة. طبعا انا وريتكم شكشكتها بالشوكة اهو، ووريتكم الشوكة طالعة نضيفة، يعني هي مش فيش فيها عجينة ولا حاجة، الكيكة مستوية جدا. فطبعا بتشكشكيها كده بالشوكة، وبتجيبي نص كوباية حليب تاني وبترشيها على الكيك. فبتسيبيها بعد ما بتهدى شوية بترشي على نص كوباية الحليب. ليه بقى يا ام رحية من نص كوباية الحليب دي؟ نص كوباية الحليب دي بتخلي الكيكة لو قعدت عندك اسبوع ما بتنشفش ولا بتفرول ولا اي حاجة، بتفضل طرية، وبتفضل يعني طعمها حلو، وتحس ان هي ايه لسه طازة كده. آه، الجاتو ده يا جماعة او الكيكة دي تنفع لأعياد الميلاد، للمناسبات. عندك بقى مناسبة عاوزة تفرحي ولادك، عندك احتفالية بسيطة. طبعا التورت الوقت الأسعار غالية يا جماعة، فاحنا بنحاول ان احنا يعني ايه نعمل بدايل. فالبدايل هي الكيكة دي. او ممكن احنا لو حطينا عليها طبقة كريم شانتيه وشوية كمان وجبنا كريز بقى، فواكه، حبة حاجات كده، هيبقى يبقى الجاتوه الشاتو اللي بيقولوا عليه الجاتوه شاتو. هينفع زي الجاتوه بالظبط، ده بديل الجاتوه يا جماعة. هنا بقى حطيت صوص الشوكولاتة وقطعتها كده في الأول، وحطيت صوص الشوكولاتة عليها بعد ما قطعتها، وحطيت بقى زينت كده، هاتلك بقى شوية كده شوكوبون. ده شوكوبون يا جماعة للتزيين، أي حاجة كده للأطفال، الأطفال بتحبها. شوكوبون ده سايب، أنا بشتريه من عند العطار. جبته سايب كده وبزين به، حطيته على القطعة كده، وهدخلها التلاجة شوية علشان الصوص يمسك شوية معانا، وعلشان طبعا هي كانت طالعة من الفرن. فالكيكة دي لما بتتاكل باردة بتبقى أحلى، يعني كل ما تبرد شوية بتبرد تمسك الصوص ده يعني بتماسك وبيبقى كويس. هنا رجعت قطعتها تاني، وده شكلها يا جماعة. الكيكة بتاعتنا كانت جميلة جدا يا جماعة، أتمنى إن انتوا تجربوها. طبعا الأولاد فرحوا بها جدا لما عملتها وعجبتهم جدا. الكيكة بتاعتنا اهي هشة يا جماعة ومفيش فيها أي حاجة. وطبعا زي ما انتوا شايفين إن هي شبه الكيكة الأسفنجية، هي مش كيكة أسفنجية بس هي زيها يعني. لأن احنا مشيت على الخطوات مظبوطة. اتمنى ان انتوا تجربوا وتمشوا على الخطوات اللي انا قلت لكم عليها، والتكات هي تكات بسيطة بس هي هتبقى سبب ان شاء الله في نجاح الكيكاية بتاعتكم. فيديو النهاردة يا جماعة كان سهل وبسيط خالص. اتمنى ان انتوا تدعمونا بلايك او اشتراك يا حبايب قلبي. و... وبس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.